انت عارف ان انا همشيك من العماره ديت واخر شغل ليك هنا. مين قال لك انا عايز اشتغل؟ انسى انك انت تشتغل هنا. مين قال لك انا عايز اشتغل؟ لو بتيجي فلوس من وراك انت مش عاوزها. مش عارفه في ايه، بس يا رب يكون خير. مش عارفه نفسي مكتوم، مش قادره. اتاخر عليا بالعلاج قوي وانا تعبانه مش قادره. يا على احساس العجز، مش عارف يوم ما اعمل ايه، اجيب فلوس العلاج منين. انا اتصرفت بالعافيه وسلفت من صاحبي، بس انا خلاص سبت الشغل عشان مش هقدر ارجع على كرامتي، فمش عارف اتصرف تاني في الفلوس امتى واعرف اجيب العلاج تاني ازاي. يا رب دبرني. ايه يا حسام؟ ازيك يا امي، عامله ايه؟ الحمد لله. كله تمام؟ اتاخرت كده ليه؟ معلش حقك عليا، اتفضلي اللي جبت لك العلاج. مالك يا ابني، ليك ايه؟ لا ولا اي حاجه، اتخبطت بس في رجلي وانا جاي، فعشان كده قعدت ارتحت شويه بس. اتخبطت من ايه؟ وانا جاي في الطريق كده اتخبطت، فانا قلت ارتاح شويه عشان كده اتاخرت.